ايه، وانا كنت عم اقول لشموستي انه جعبالي نروح، انت شو رايك؟ على شو عم بتطلع؟ ايه ودريم ان شاء الله. ما بدي. يارا يارا. ايه ايه ايه، وين عم تمد ايدك؟ والله لاكسر لك يا. لحظة لحظة، هذا اخوكي؟ ريتك تأمر قلبي. أنا آسف عن المرة الماضية، بعرف كنت كثير حقير معك، مو شوي كثير. لا ليش حقير؟ ما أنت كنت بدك تعطيني مصاري، كتر خيرك. يارا يارا. نعم. ما رح أقول لك غير إنه إذا تسكرت كل الأبواب بوشك فيك ترجعي تدقي باب بيتي، أنت بتعرفيه كثير منيح.